عاشت ايدك على هذا الطبخ. يا معودة، شو مسويت لك؟ لو جاية من وقت كان طبخت لك كبسة تموت. صدق؟ شلون تسويها؟ اول شيء احمس اللحم، لحم غنم، هاي الهبر الكبار. وراح احمس البصل، الطماطة، بس الطماطة بلا قشر حتى تنمرد، فلفل نوعين، الاحمر والاخضر. بعدين اطبق التمن عليه. الله، شو يصير يموت. لا لا خالة، اخذي اللي بصفها، مستوية احسن. ما شاء الله عليك، ذوقك بالديكور يجنن. هاي يعني ما الي واهس، لو الي واهس كان قلبته للبيت قلب. ما شاء الله، هاي مالك واهس وهيك، لعد لو لك واهس شو تسوين؟ يعني ست، عاجبك ديكور البيت؟ طبعا. قولي له ما عاجبه اي شيء بالبيت. يما، انطيني من يمك المي. صدق كذب خالة، تدللين. يعني لما مستحية منك كان قلت لك ماما. اقول، انت وين تشتغلين؟ عندي محل مال ملابس بالمنصور. مبين عليك ذوقك بالملابس كلش حلو. دور قلبك خالة، جايبة ملابس على عمرك تجنن، لازم تجيبها وتجي علي للمحل. يعني انت عندك ملابس بالمحل تناسب عمر امي؟ ايه خالة، اربعينات غير. لا، مو لهالدرجة، أنا عبرت 50. إن شاء الله، ولا مبين عليك. أصلا أول ما اجيت للبيت وشفتك قلت معقولة أحمد عنده أخت أكبر من عنده وما قايل لي؟ ما شاء الله، يعني بلا حسد. ايش قد كذابه؟ الديكور مال بيتنا عاجبك؟ الألوان تكرب القلب، الاكسسوارات cheap، عبالك نعطيها لامك ببلاش. ما راح اقول له. ما تصدقك، بعد خليتها بجيبي. لا، بس اذا احلف وراح ابوي اصدق. المرحوم شخصيا اذا يطلع من قبر ما راح تصدقي، انا دليتها بعد. والله وانذليت ابو الانوار، اول تالي توقف على sink وتغسل المواعين. حرامات، هاي اظافرك الخسران عليكم فلوس. بس تعرفك انا ظافري، امك ما ادري منين جابها هذا الزاهي، موتني قبل، عندي الحساسيه. والله كلها حتى نعجب بحضرتك. صدق، انت من شو وقت تعرفين تسوين كبسه؟ كذابه. يعني شيرين صدق مطربه مختلفه، صوت خاص. هي بس اللي صار بيها يعني سمعتها انت خطيه. لازم اروح خالة حبيبتي، أنا لازم أروح، هم ثقلت هواي عليك اليوم. لا لا، وين رايحة؟ أنا ما صدقت أكو نيس يسولف وياي ويحكي. صدق تحكين؟ بعدين أنت مو شربتي شاي؟ هسه راح نشرب قهوة، تردينها حلوة لو مرة؟ مرة، بس خلي أحمد يسويها، هو أحسن واحد يسوي قهوة. حاضر. وبعدك شي ما تعرفي خالة، أني آخذ فنجان نهاية العالم. دقوم قوم سوي لنا قهوة، بعدين أقول لك هاي وين لقيتها؟ ليش نظامها هاي الفترة كلها؟ مو أحسن من الشرطة كنت ماخذها؟ حبيبتي خالة. حبيبتي حبيبتي.